اهلا بكم في درس جديد من دروس الادوبي اديشن، وفي الدرس ده هنتكلم عن شرح ازاي تستخدم المؤثرات الصوتية في ملفات الصوت بتاعتك. فلو بتتفرج على الفيديو طبعا اضغط لايك واشترك في القناة عشان يوصلك اشعارات الفيديوز الجديدة، ولو ما اتفرجتش على الدرسين اللي فات من دروس الادوبي اديشن هسيب لك روابط الدرسين تحت في الوصف. يلا بينا نبدأ. السلام عليكم، ايه الاخبار؟ معاكم هيثم، وفي الفيديو ده هنتكلم عن ازاي تستخدم المؤثرات الصوتيه في البرودكشن بتاعك. اول حاجه وهو هتستخدم ملف الصوت اللي هنستخدمه، وده من الملف اللي انت بتسجله عموما بشكل عام. هتحطه طبعا في المالتي تراك، وكنا اتكلمنا عن المالتي تراك والخصائص اللي بيقدمها بشكل سريع. لو ما اتفرجتش على الموضوع ده ممكن تتفرج على الدرس اللي فات. فمهم جدا طبعا انك تستخدم المؤثرات الصوتيه في الملف اللي انت بتسجل من خلاله. ولكن عشان تسجل الموضوع ده هو انك لازم تعرف وظيفة المؤثر الصوتي ده، او انك تعرف توظفه صح من خلال المقطع الصوتي اللي انت بتسجله او اللي انت عايز تحط عليه المؤثر. انا هاخد مقطع الاس اف اكس اللي انا عايز اعمله مثلا هنا اهو. اوكي، ده المقطع مثلا من خلال زي ما انت سامع ده المؤثر الصوتي اللي انا بشتغل عليه، وده ملف الصوت اللي انا بشتغل عليه اهو. اهلا بكم في درس جديد من دروس الادوبي اديشن. يعني مثلا انا شايف الحتة دي ان انا ممكن احط لها مؤثر صوتي يفصل ما بين الاتنين، بحيث ان هو يعني يدي كده شكل انجذابي كده للناس اللي هي بتعمل برودكشن او اي حاجة. يعني مثلا ممكن اشوف مؤثر من هنا مثلا. يعني ممكن اخد المقطع ده مثلا، فهروح على المقص من هنا كده اهو، وهقص الجزئية دي واقص الجزئية دي، وبعدين افصل دي وافصل دي. وانا مثلا عايز استخدم مثلا المؤثر الصوتي هنا في الجزئية دي. انا شايف يعني مثلا اهلا بكم في درس جديد من دروس الادوبي اديشن. يعني وقفت لحد الادوبي اديشن هنا كده، فهروح جاي قاطعها. تمام، حدد بس بالموس بدقة جدا عشان خاطر الموضوع ايه ما يفلتش منك. انا حددت هنا كده، هروح ساحب الملف ده وجايب المؤثر الصوتي دمجه ما بين الاتنين. بص كده، اسمع في البداية خالص. اهلا بكم في درس جديد من دروس الادوبي اديشن، وفي السلسلة دي هنشرح كل ما يتعلق ببرنامج الادوبي اديشن. طبعا زي ما انت شايف كده انا قدرت ان انا احط المؤثر الصوتي ده ما بين الصوت. طبعا المؤثر ده انت بتحطه حسب الحالة اللي انت شايفها للتسجيل اللي انت بتسجل عن طريقه. وده كان باختصار شكل سريع ازاي تستخدم الساوند افكتس في الميديا برودكشن بتاعك. فدرس كده سريع وخفيف. لو عجبك الفيديو طبعا ما تنساش تضغط لايك، وطبعا ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هنتكلم بشكل مستفيض عن كل ما يتعلق بالافكتات اللي موجوده في الساوند افكتس كلها. اشوفكم باذن الله في حلقه جايه. كان معكم هيثم حسن، في امان الله.